Bonjour et bienvenue mes amis، مرحبا وأهلا وسهلا بالجميع. في فيديو اليوم سوف نقوم بحل le devoir يعني الامتحان رقم 4 للفصل الأول. تلاميذ السنة الأولى متوسط بالإضافة هذا الفرض بعنوان l'obésité. L'obésité كما نلاحظ هنا هي السمنة في مادة اللغة الفرنسية pour les élèves de première année moyenne. Et on commence. والآن نبدأ مع النص. عندنا devoir numéro 4 du premier trimestre. النص تاعنا راهو يهضر على l'obésité. l'obésité اللي هي السمنة، وكما قلت لكم في لا سيكونس 1 وفي المشروع الثاني راح نتكلموا على التغذية عامة، على الأمراض الناتجة عن سوء التغذية. كما l'obésité هي عبارة عن مرض من أمراض سوء التغذية. العنوان تاع هذا النص هو obésité quelle cause، يعني obésité قال لي السمنة، ما هي الأسباب، يعني ما هي أسباب السمنة. نروح نشوف الأسباب تاعها في النص. les causes قاعد يقول لي الأسباب عديدة sont nombreuses يعني عديدة. نقراها ساعة بعد نشرح. les causes sont nombreuses et souvent multifactorielles. L'accumulation de plusieurs facteurs conduit à l'obésité. يعني الأسباب عديدة، nombreuses يعني عديدة، et souvent multifactorielles يعني وغالبا ما تكون متعددة العوامل. يعني يؤدي تراكم عدة عوامل، يعني عدة عوامل من سوء التغذية راح تؤدي إلى السمنة. conduit يعني تقود أو تؤدي كتعبير مجازي à l'obésité اللي هي السمنة. les facteurs alimentaires يعني العوامل الغذائية هي أحد من هذه العوامل أو أحد من هذه الأسباب. est un excès d'apport calorique en particulier issu d'aliments gras et sucrés par rapport aux besoins de l'organisme conduit à l'obésité. En outre, les troubles du comportement alimentaire, grignotage, compulsion alimentaire pour certains aliments, boulimie, interviennent également dans la prise de poids. يعني قاعد يقول لي les facteurs alimentaires يعني العوامل الغذائية اللي هي أحد من العوامل اللي تؤدي إلى السمنة. يؤدي الإفراط في تناول السعرات الحرارية أو نقدر نقول الكالوري اللي هي السعرات الحرارية، يعني الأكل كي نتناولوا أكل هذاك الأكل راح يدلنا سعرات حرارية، وخاصة من الأطعمة الدهنية. داليمون غرا هي الأطعمة الدهنية، et sucré يعني المسكرة أو المحلات. par rapport aux besoins de l'organisme يعني أكثر من الاحتياجات الجسم. مثلا جسمك يحتاج 5 غرام من السكر، دي قد ما تروح تدي ممكن حتى 10 غرام، يعني راح تدي l'obésité. العوامل تاعها عامل من العوامل هي الإكثار أو الإفراط في التغذية أو الإفراط من الأغذية الدهنية gras et sucré يعني المحلات، يعني ناكل بزاف الأغذية المحلات والدهنية. par rapport aux besoins de l'organisme رغم احتياجات أو مقارنة باحتياجات الجسم. بالإضافة إلى ذلك فإن اضطرابات الأكل يعني الاضطرابات تاع الأكل يعني يا إما يأكل بزاف وإما ما يأكلش خلاص. اضطرابات الأكل يعني تناول الوجبات الخفيفة والأكل كما نقولوا الأكل القهري، يعني الأكل بشراهة، واحد يأكل بنهم أو بشراهة يعني يأكل بزاف، يعني واحد كي نقولوا شره لأطعمة معينة. الأكل الشره لأطعمة معينة pour certains aliments يعني أطعمة معينة. بوليمي يعني هو الشره. تساهم أيضا في زيادة الوزن، لا بريز دو بوا يعني تساهم أيضا في زيادة الوزن. تكست أدابتي. هذا هو النص تاعنا يهضر على l'obésité يعني أو les facteurs و les causes يعني الأسباب أو العوامل نتاع l'obésité اللي هي السمنة. اللي هي عبارة عن عوامل غذائية des facteurs
alimentaire. الآن نروحوا للتمارين. عندنا الجزء الأول راح يكون هو الكومبريونسيون دو ليكري، يعني وهذا الجزء يعني تقريبا الأسئلة تاعو راح تكون 99% من النص. وهذا السؤال ديما يجي في الفروض، في الاختبارات، في الامتحانات، ديما يجي اللي هو يقول لي سو تكست، يقول لي هذا النص أو سو تكست هو نص ناراتيف، هو نص ديسكريبتيف، ولا هو نص اكسبليكاتيف. يعني هنايا انا ديما راح نخير تكست اكسبليكاتيف، يعني نص شرحي. علاه؟ لانه هذا النص راهو يشرح لي الهدف من النص. لو بوت دو تكست سي اكسبليكي، سي بور سا سي ان تكست اكسبليكاتيف، يعني لهذا هو نص شرحي. يعني ديما الإجابة راح تكون إكسبليكاتيف. علاه؟ لأنه نلاحظوا هنايا في النص راهو يشرح لي الأسباب أو العوامل تاع لوبيزيتي اللي هي السمنة. عندنا السؤال الثاني دون سو تكست، يعني في هذا النص لوتور اكسبليك، يعني لوتور يعني الكاتب اللي كتب النص. كيقول لي لوتور ديما نعرف بلي راهو الكاتب. اكسبليك يعني راهو يشرح لي دونجي دو لوبيزيتي، يعني الأخطار تاع السمنة. هل راهو يشرح الأسباب نتاع السمنة؟ هل راهو يشرح الاسباب تاع السمنه او المخاطر تاع السمنه؟ قاعد يقول لي كوش لا بون ريبونس، يعني ضع علامه كذا على الاجابه الصحيحه. نروح انا للنص تاعي. النص تاعي تقريبا على واش كان يهضر على كيل كوز. نلاحظوا هنا واش قال لي اوبيزيتي اللي هي السمنه، ما هي اسبابها. اذا في هذا النص راهو يهضر لي على لي كوز دو لوبيزيتي، يعني الاسباب نتاع السمنه. Donc ce texte, dans ce texte, l'auteur explique les causes de l'obésité. الآن مع التمرين. التمرين الثالث. Le troisième exercice, يعني التمرين الثالث قاعد يقول لي quels sont les facteurs d'obésité cités dans le texte، يعني وش هما العوامل تاع السمنة المذكورة في النص. نرجعوا للنص. قاعد يقول لي هنا لي فاكتور زاليمونتير، يعني العوامل الغذائية. هنا ذكرنا بعض العوامل الغذائية مثل الإفراط في الأكل، شره، النهم إلى آخره. إذا لازمني أنا ديما كما قلنا نجاوب في جملة. نقول قاعد يقول لي quels sont les facteurs d'obésité cités dans le texte. نحي quels sont les facteurs d'obésité cités dans le texte sont les facteurs alimentaires et les troubles du comportement alimentaire. يعني العوامل هي العوامل الغذائية أو الأسباب الغذائية، يعني كما نقولوا الشره، النهم، يعني كما نقولوا واحد يأكل بزاف أو يأكل بشراهة. عندنا numéro 4 ou exercice numéro 4 répond par vrai ou faux، يعني أجيب بصحيح أو خطأ. قاعد يقول لي أولا l'obésité est causée par un seul facteur، يعني السمنة عندها سبب واحد فقط. أيضا عندنا la boulimie est une cause de l'obésité، النهم والشره هو سبب من أسباب السمنة. نرجع للنص تاعنا. l'obésité هنا واش قال لي l'obésité est causée par un seul facteur، يعني السمنة سبب تاعها هو عامل واحد. ونروح هنايا واش قالنا les causes sont nombreuses، يعني الأسباب أو العوامل عديدة ماشي un seul facteur. إذا الإجابة راح تكون faux. أما الآن قاعد يقولي la boulimie est une cause de l'obésité، يعني إنها مشاره هو سبب من أسباب السمنة. نروح نشوفه هنا. أعطاني أسباب السمنة واش قال لي grignotage, compulsion alimentaire pour certains aliments, boulimie. boulimie قاعد يقول لي intervient également dans la prise de poids، يعني الشره والنهم يساهم في زيادة الوزن. إذا c'est vrai. التمرين الخامس relève du texte le synonyme du mot، يعني قاعد يقول لي استخرج من النص المرادف تاع الكلمة cause معناها الأسباب. نلاحظ هنا قاعد يقول لي les causes sont nombreuses، يعني الأسباب عديدة. نلاحظ هنا في الفقرة الأولى قاعد يقول لي
sont nombreuses et souvent multifactorielles. L'accumulation de plusieurs facteurs شو معناها عامل أو معناها سبب يعني العوامل أو الأسباب العديدة. Donc le synonyme de cause c'est facteur يعني المراد بتاعها هو facteur. cause يعني الأسباب وفاكتور يعني العوامل. الآن تمين ساتس قاعد يقولي complète le tableau à partir du texte. يعني قاعد يقولي كمل هذا التابلو يعني هذا الجدول من النص. قاعد يقولي أعطيني deux adjectifs qualificatifs يعني زوج صفات وقاعد يقولي أعطيني un complément de nom. complément de nom يعني هو عبارة عن اسم هنا G2 وبعدها اسم آخر. نروح نشوفو في الفقرة هذه. عندنا les causes sont nombreuses هي عبارة عن une adjectif qualificatif. أيضا عندنا في هذا باراجراف ولا في هذه البارتي عندنا adjectif عندنا مثلا gras d'aliments gras يعني الأطعمة الدهنية. أيضا sucré راح نعتبرها adjectif qualificatif لأنه sucré هي الأطعمة المحلات الأطعمة الدهنية والمحلات هي عبارة عن صفات. أما le complément de nom مثلا prise de poids كما قلنا اسم بعد يجي وراه دو بعد يجي اسم de poids. الآن مع التمرين السابع أو التمرين رقم 7 mets le verbe entre parenthèses au présent de l'indicatif يعني ضع الفعل اللي بين قوسين في هذه الجملة au présent de l'indicatif يعني في زمن الحاضر البسيط. عندنا les enfants finir يعني ينهي راح نصرفه في زمن الحاضر البسيط. de manger et vont faire du sport pour éviter l'obésité يعني الأطفال أنهوا بالعربية عند الأطفال أنهوا الأكل يعني خلصوا من الماكلة et vont faire du sport pour éviter l'obésité يعني وبعدها راحوا داروا الرياضة باش يتفادوا أو يتجنبوا l'obésité اللي هي السمنة. عندنا le verbe finir نصرفوه مع les enfants اللي حنعوضوها ب il avec s. finir هو عبارة عن verbe du deuxième groupe إذا النهاية راح تكون في نيس راح ننزعوا ال er وراح نزيدوا i 2s e n t. finissent de manger et vont faire du sport pour éviter l'obésité. الآن التمرين الثامن le 8e exercice complète كي تقول لي أكمل. Ce petit garçon يعني هذا الطفل الصغير mange beaucoup de sucre يعني يتناول بزاف من السكريات et les obèse. الآن هذه الجملة عطاها لي بصيغة معينة قال هنا cette في معناها طفل هنا garçon معناها طفل معناها هنايا راني نحول الفيمينا يعني راني نحول المؤنث سو رجعت set إذا petit راح ترجع petite راح نضيف الأف نهاية تاعها راح ترجع cette petite fille mange beaucoup de sucre. الآن il هو يعني هو كيف حترجع il هو عبارة عن pronom personnel يعني ضمير شخصي راح ترجع هي بالفرنسية نقول elle. cette petite fille mange beaucoup de sucre elle est obèse. الآن وهي الإدماجية production écrite c'est la partie numéro 2 يعني الجزء الثاني. production écrite أو في الوضعية الإدماجية قاعد يقولي pour expliquer à tes camarades يعني باش تشرح الزملاء تاعك في القسم l'importance de manger convenablement يعني أهمية الأكل الصحي والمنظم convenablement يعني الأكل الصحي والمنظم. tu décides يعني قررت باش تملى هذا الجدول de leur compléter ce tableau باش تعمر لهم هذا الجدول باش تعطيهم معلومات على الكميات تاع الأكل اللي لازمهم ياكلوا. أعطانا هنا مجموعة من الأغذية وطلب منا نحطوها في جدول. هذا الجدول أكيد وش راح يكون فيه؟ راح يكون فيه الأغذية اللي لازمنا ناكلوها بكميات كبيرة يعني لازم نركزوا عليها، الأغذية اللي لازمنا ناكلوها بكميات عادية، والأغذية اللي لازمنا ناكلوها بكميات ضئيلة أو قليلة.
عندنا le fromage. Le fromage, on a les céréales, le sel, le sucre, les dattes, bonbons, carottes, lentilles, riz, mandarines, l'eau, le jus, le chocolat, pain, poulet, viande, beurre, œufs, les œufs, tomates, chou-fleur, bananes, fraises, pommes et soda. في هذه الإدماجية نبدأ نشرح الكلمات. عندنا ce qu'on peut manger en grande quantité، يعني وش هما الأغذية اللي لازمنا ناكلهم بكمية كبيرة. نروح نشوفوا هنا. وعندنا ce qu'on peut manger en moyenne quantité، يعني وش هما الأغذية اللي ناكلهم بكمية متوسطة. وعندنا هنايا ce qu'on peut manger en petite quantité، يعني الأغذية اللي لازمنا ناكلوها بكميات ضئيلة أو بكميات قليلة. ها ماكي الأغذية قدامي. عندي الأغذية اللي لازمنا ناكلوها بكميات كبيرة كيما لي فيكولون. لي فيكولون هي العبارة عن نشويات. نشويات نعطي أمثلة منها هي مثلا لو غي اللي هو الأرز، لو بان اللي هو الخبز، لونتي اللي هو العدس. الآن لي فخوي اللي هي الفواكه مثلا عندنا ماندارين، راح نذكر الماندارينة، بانان اللي هو الموز، فخاز اللي هي الفراولة، وبام اللي هو التفاح. أيضا لازم نتناولوا بكميات كبيرة لي ليغوم اللي هي الخضر كيما لي كاروت اللي هي الجزر، طوماط اللي هي الطماطم، شوفلور اللي هو الشوفلور. وايضا اهم حاجه لازم نركزوا عليها هي لو اللي هو الماء. الان ننتقلوا للاغذيه اللي لازمنا ناكلوها بكميه متوسطه او بكميه عقلانيه. عندنا لي بروتين، يعني البروتينات كيما لو فروماج اللي هو الفرماج او الجبن. عندنا ايضا بولي اللي هي الدجاج. عندنا ايضا فياند اللي هي اللحوم. وايضا عندنا لي زو اللي هو البيض. عندنا ايضا الان ce qu'on peut manger en petite quantité، يعني الاغذيه اللي نتناولوها بكميه قليله. يعني احنا عندنا يعني من المعلومات السابقه الاغذيه اللي لازم نتناولوها بكميه قليله هي لي زاليمون غرا اي سكر، يعني الاغذيه الدهنيه والمحلات اللي فيها لو سكر بزاف، يعني السكر بزاف، نسبه السكر عاليه، كيما لي بونبون اللي هي الحلويات، كيما لو شوكولا اللي هي الشوكولاته. عندنا لي صودا. وعندنا ايضا البور اللي هي الزبده. وعندنا ايضا السل اللي هو الملح، يعني ما لازمناش ناكل الاغذيه اللي فيها نسبه مرتفعه من الملح اللي هو le sel. Et je pense c'est la fin de notre vidéo. Merci pour votre attention. Au revoir.